عليك. شنو ماك شغل؟ فاتحين من 6 لحد هسه. ماكو لا رزق ولا. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يخليك. العقيق هذا؟ لا هذا ابن خالتي تو تيشير. احب الشاق انا ذاك، احب القسمة. على راحتك حبيبي، على راحتك. اهم شيء المواطن يفرح. والله زين مالنا. هاي مال رزق صاحبها محتاج وباحه. ما تفيدك هاي، عنده هاي مال محبة. اي؟ بس انت وجهك مو مال محبة، عوفه. ادري يعني. شنو حطيت عين عليها، شنو هاي؟ هاي ضد الرصاص، صاحبها انكتل وباع لي اياها. ما تفيدك، غالية هاي. ليش؟ هاي قفلها ب5 ورقات. قفلها؟ قفلها ب5 ورقات بس على التجربة. على التجربة؟ على التجربة. يلا جرب. نجرب. يلا جرب. تعال. هسه وين احطها؟ هاي صاحبها ضد الرصاص، صاحبها انكتل وباع لي اياها. هسه وين احطها؟ حطها بجيبك، حطها بجيبك، حطها بجيبك. يلا. هاي اخوي عامر اركض الخطر، الله لا. لا يا الله.